عليكم ورحمة الله. الاسم ديالي امينه الدحاوي، السن 17 سنه. الحمد لله، اليوم حققت اللقب ديال بطلة الالعاب الاسلامية للوزن اقل من 57 كيلوغرام. انا جد فخورة بهذا اللقب هذا، وكنبغي نهديه للجنة الوطنية الاولمبيه، وكنبغي نهديه للجامعة الملكية المغربية للتايكواندو، واكثر وحدين كنبغي نهدي لهم هذا اللقب هما والدين ديالي والاب ديالي، اللي هو استاذ ديالي في نفس الوقت، اللي خدم معايا وعطى كل ما في جهده باش نحققوا هذه الالقاب هذه. وان شاء الله كنوعدكم، ان شاء الله يكون لقب اولمبي.